السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حفل سعيد بن بعيد بن ناشر الصيدة الحلفي، قاعة امبراطورة في الرياض. الله يوفقه إن شاء الله يبني بيته. السلام عليكم. يا مرحبا. سعادة اللواء ماجد بن خلف الحلفي، مساك الله بالخير ابو عبد العزيز. مسيك بالنور يا ابو تركي والسرور. اليوم شرفنا في حفل رجل الاعمال سعيد بن معيض الصيدة الحلفي بمناسبة زواج نجله حاتم، وش تقول في هالمناسبة؟ الله يسلمك. اولا ابو تركي انت مشرف القبيله، دائما وجدك في كل المحافل. الله طول عمرك ابو عبد العزيز. ثاني نقول الرفيق والاخ انه مبروك زواج الولد حاتم، والله يتممهم على خير ان شاء الله. ونقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الله بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بخير. وان صراحه الجماعات اللي زي هذه هي فرصه للالتقاء في الربع والجماعه من افراد القبيله. الله يعطيك العافيه. الله يطول عمرك يا ابو عبد العزيز. الله يعافيك. انت وافي، اول وفاك مع دولتك، الله ولله الحمد والفضل والمنه. الله يسلمك. شرفتنا خير تشريف بالثقه من ولاة الامر، وحنا نمشي على منهجك لولاة الامر. الله يسمع سوينا هذا واجبنا واقل من واجبنا، والدولة تستحق والوطن يستحق أكثر من كذا. الله يطول عمرك. والربع يستحقون أكثر. الله يحييك. الله يعينك. شكرا لك يا هلا حبيبي. هلا. سعادة العميد أحمد بن محمد بن لاحق الحلفي، مساك الله بالخير. الله يمسيك بالنور والسرور. وش تقول في مناسبة حفل رجل الأعمال سعيد بن معيض الحلفي بمناسبة زواج ابنه حاتم؟ اولا الحمد لله عز وجل اللي قدرنا ونجتمع مع الاخوان، ومثل المناسبات الجميله اللي تجمع الاقارب والاصحاب وبني العم، هذه فرصه لمشاهده الجميع. نقول الحاتم الف الف مبروك، وعسى الله يرزقه الذريه الصالحه، ونبارك له زواجه الميمون ووالده ابو حاتم، ونقول له الف مبروك، وعسى الله يبني بيته ويجعل ان شاء الله ذريته القادمه من الصالحين باذن الله. الله يطول عمرك والعقبه ان شاء الله لابنائك. الله يجزاك خير يا علي ويطول عمرك. الله يرفع قدرك. تسلم، الله يحفظك. شكرا لك. شكرا، الله يطول عمرك. الشيخ صقر بن بتاع السلاهبي، مساك الله بالخير ابو عقاب. الله يمسيك بالخير والانوار. شيخ السلاهبه اليوم مشرفنا في حفل سعيد بن معيض الصيدة الحلفي بمناسبة زواج ابنه حاتم، وش تقول يا ابو عقاب في هذه المناسبة؟ نقول بارك الله لهم وبارك فيهم، وهذول بني عمنا، وما نود لهم الا كل خير، ودعونا وجبنا دعوتهم، وربعنا لا يمكن نتاخر عنهم، ونسال الله التوفيق لنا ولهم والجميع من حضر في هذا الحفل المبارك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله يبيض وجهك يا ابو عقاب، ودائما وافي معنا يا بني عمك. الله يحييك. رجل الاعمال نافع بن عوض الشوف، مساك الله بالخير. الله يمسيك بالخير يا ابو تركي. اليوم مشرفنا يا الحلف في زواج حاتم ابن سعيد ابن معيض الصيدة الحلفي، ايش تقول للعريس ووالد العريس؟ اولا طال عمرك نقول ما شاء الله تبارك الرحمن، ونقول لهم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم بخير. واشكرك يا ابو تركي على اضافتي، وانت من الرجال المميزين في الاعلام، فشاكرين لك. الله يحفظك. الله يطول عمرك. من قال الله يحفظك. انت والله اللي نشكرك يا بني عمك. اليا جاماقه في قبيله مطير،
حذفت العمامه في تبدا السماء وثنيت الركبه. عويد. الله يطول عويد عمرك يطول ويحييك. ويعافيك. سلم. الله يبارك فيك. شاكرين لك. انت وافي ومعنا يا بني عمك وافي. الله يرفع قدرك ويعلي شانك. شاكرين لك. شكرا لك. حفظك الله. الشاعر سلطان الجلاوي مساك الله بالخير. مسيه بالنور والسرور. اليوم مشرفنا يا الحلفة في زواج حاتم بن سعيد بن معيض الصيد الحلفي، وش تقول في هالمناسبة؟ الشرف لي، الله يحفظك، هذا أول شيء. طول عمرك. ثاني شيء أبارك لعريس هذا الليلة، وأقول له كما قال الرسول اللهم صل عليه وسلم اللهم بارك لهم واجمع بينهم بخير، ومحلكم محل الجميع ما يحتاج، ومحلك الرجال طيب، ولي الشرف والله يوم احضر في محافلكم يا ام طير، الله يشرفك وانتم تزيدون فالخوه وفي والعلوم الغانمه كلموها. الله يطول الله يبيض عمرك. وجهكم. الله يطول عمرك. وانت مشكور شكر خاص الله يرفع على جهودك الملموسه، ونشوفها والله قدامنا. هذه شهادة شرف، شهادة تستحقها من هرم الشعر، مجاملة. حطها على راسي. جعل عمرك طويل، تستاهل العلوم الغانمة كلها. الله يطول عمرك وعمرك. شكرا لك. الاستاذ احمد بن عايش الصيد الحلفي مساك الله بالخير. الله يمسك بالنور يا مرحبا يا ابو تركي. تقول للعريس ووالد العريس بهذه الليله المباركه؟ اقول الله يبارك لهم ويجمع بينهم بخير ويوفق حاتم، والله يسعده. اللهم امين. ما شاء الله حفلهم ممتاز زي ما تشوف يا ابو تركي. الله يحييكم جميعا يا ابو تركي. ما في شك. الله يحييكم. هذا يدل على محبه ابن عمومته الحاتم والرجل الاعمال سعيد بن معيض. ما في شك والله يا ابو تركي، زي ما تشوف الحفل على ما قالوا. عاتق بن ناشر الصيد الحلفي مساك الله بالخير. مرحبا ومسهلا. وش تقول سعيد؟ اقول ان شاء الله ان الله يتم لهم ويسعدهم، وسعيد كفو، والحضور الجماهير هذه كفو، وعسى الله يحييهم ويسعدهم وكمل مجملا، والله يسعد الجميع. الله يهينك. الا وناصر المطير مساك الله بالخير. الله يمسيك بالنور. وش تقول سعيد الحلفي؟ اولا الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين. نبارك لاخونا سعيد بن معيض بن ناشر على زواج ابنه حاتم، الله يوفقه ويسعده، والمناسبه الطيبه اللي تجمع الربع والجماعه. وابو حاتم من رجال الاعمال ومن رجال الحلف المعروفين، الله يوفقه ويسعده ان شاء الله. اللهم امين. الله يهينك ويجمل حاله. وشكرا لله في الحلف على حضوره وعلى تغطيه الحفل. لا انت. شجاع بن خلف بن رجال الله الصيد الحلفي مساك الله بالخير. الله يمسيك بالخير ان شاء الله. شو تقول لسعيد بن ناشر الحلفي؟ اولا يسرني ويسعدني ويشرفني ان اوجه الشكر والتقدير والاحترام لاستاذ الاعلام الكبير اعلامي الحلف الاستاذ علي بن طويل ابو تركي، او اقول له ما قصرت يا ابو تركي، انت جهودك مبذوله واعمالك ملموسه وسطرتها على ارض الواقع، وذلك بحضور جميع احتفالات قبيله الحلف، وتكبدك العناء والمشقه والمتاعب في سبيل ذلك، فله منا ولك الشكر والتقدير والاحترام. ثانيا احب ان اهني ابن العم سعيد بن معيض بمناسبه زواج نجله حاتم، واقول له قول الله سبحانه وتعالى بارك الله لكم، واقول له قول الله سبحانه وتعالى ومن آياته أن جعل لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، فأسأل الله أن يجعل بينهم المودة والرحمة. وأقول له قول الرسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. وهذه الفرصة السعيدة لجمع أفراد القبيلة ليتم اللقاء والالتقاء بينهم، ويتم التواصل والاتصال فيما بينهم. وفي ختام كلمتي أكرر الشكر والتقدير لأبو تركي ولشخصك الكريم. الله يطول عمرك. الله يسلمك. الله يعطيك الله يحفظك ويسلمك. ما يحتاج أبو تركي، جهودك مبذولة ومعروفة، وأنت علمك غانم أول وتالي أبو تركي. الاعلامي علي بن طويلة الحلفي مساك الله بالخير. هلا يا نايف الله يمسك بالخير. وش تقول اليوم لسعيد بن معيض الحلفي؟ نحب نهني اخونا سعيد بن معيض الصيد الحلفي بمناسبه زواج نجله حاتم
نقول لك كما قال الرسول اللهم صل على محمد اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم على خير. اللهم آمين. نهنيه على هالحضور، حضور ابناء عمومتنا اللي حضروا من خارج الرياض ومن الرياض، والصالة مثل ما تشوف الآن ممتلئة ولله الحمد والفضل والمنة، وهذا يدل على محبة أبناء عمومته له، ويدل على ترابطنا، وأن أبناء الحلف إذا جاء عندهم مناسبة تجدهم رجال واحد وصف واحد. الله يبارك فيك ونهنيك أنت يا نايف إن شاء الله، ونبارك لك إن شاء الله في العاجل القريب إن شاء الله بمناسبة زواجك إن شاء الله. طول عمرك. عتقان بن ناشر الصيد الحلفي مساك الله بالخير، وش تقول اليوم لسعيد بن معيض الحلفي؟ والله نقول له طال عمرك كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهما وبارك عليهم واجمع بينهم بخير. ونشكر سعيد ومن محبة ربعه له طال عمرك الحضور زي ما تشوف القصر مليان والناس الثانيين برا القصر، هذا مما يدل على محبة ربعه وجماعته له من داخل الرياض ومن خارج الرياض. الله لا يهينك. محمد بن عبد الله الحلفي مساك الله بالخير. الله يمسيك بالنور يا ابو علي. وش تقول اليوم لسعيد بن معيض الحلفي؟ اقول بارك الله لهم بارك الله عليهم والله يوفقهم يجمعهم بالخير والبركه. واشكرك انت مميز. الله يطول عمرك. الله يطول عمر الوالد اللي مشاكم على ممشاه، تجون كل المخاطر كلها علشان تغطون حفلات بني عمكم، ولك الشكر انت وابوك واخوانك. الله لا يهينك. والله يبيض وجهك. الله لا يهينك. ناصر بن عايض بن ارثاء الحلفي مساك الله بالخير. يا مرحبا هلا مسنون. وش تقول اليوم لسعيد بن معيض الحلفي؟ اقول بارك الله لهم وبارك الله عليهم وجمع بينهم بخير. اللهم امين. وهذا طال عمرك لا يستغرب من الطيبين فالطيبين. واشكرك انت واشكر ابوك واشكر اخوانك. الله لا يهينك. جميعا. ناصر بن صقر الحلفي مساك الله بالخير. سعد الله مساك يا مرحبا. وش تقول لسعيد بن معيض الحلفي؟ نقول شكرا على كرم الضيافه وحسن الاستقبال، نقول للعرسان بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم بخير، والله يوفقهم ويسعدهم ان شاء الله. اللهم امين. سلطان بن محمد الحلفي مساك الله بالخير. حياك الله. وش تقول اليوم لسعيد بن معيض الحلفي؟ الله يهنيهم ويوفق حاتم، حياة سعيدة، حياة زوجية سعيدة إن شاء الله. اللهم آمين. فهد بن عايض الشذي مساك الله بالخير. الله يمسيك بالسرور. وش تقول سعيد بن معيض الله يجعله ألف مبروك ويتمم له الخير ويوفقه في الدنيا والآخرة. اللهم آمين. عظم ربعنا وبني عمنا ويجعل ألف مبروك ومقام مشرف، والله يوفقه إن شاء الله في الدنيا وفي الآخرة إن شاء الله. اللهم آمين. مشحن علي الصيد الحلفي مساك الله بالخير. الله يمسيك بالخير والعافيه. وش تقول اليوم لسعيد بن معيض الحلفي؟ اقول نعم والله يوفق التوفيق مبارك ان شاء الله ويستر اموره ويعطيها العافيه وان شاء الله يصلح له ويهدي له، وهو يستاهل العلم الطيب الحضور ذولي كلهم ربعا ويستاهلون كل خير. الله لا يهينك. وانت بيض الله وجهك على ما سويت. وجهك ابو ثامر كلها طيبه. خالد بن محمد الحلفي مساك الله بالخير. مساك الله بالنور حبيبي. وش تقول اليوم لسعيد بن معيض الحلفي؟ الله يوفقهم ان شاء الله وبالرفاه والبنين والله يوفقهم ان شاء الله، حياه سعيده ان شاء الله. اللهم امين. التوفيق ان شاء الله. احمد بن عيجان بن علي الحلفي مساك الله بالخير. مساك الله بالنور يا مرحبا. وش تقول لسعيد بن معيض الحلفي؟ نقول الحاتم بن سعيد الله يوفقه ان شاء الله ويبارك له ويجمع بينهم بخير ان شاء الله، يبني بيته ويوفقه ان شاء الله. اللهم امين. عثمان بن مشحن الصيد الحلفي مساك الله بالخير. سنور. وش تقول اليوم الحاتم بن سعيد الحلفي؟ ما اقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بخير. الله يوفق حاتم وابو حاتم مقام طيب، ولا ننسى لايف الحلف الرسمي على راسه علي ابو تركي، بيض الله وجهكم ومجهودكم مذكوره ومشكوره لا في القريب ولا في البعيد. الله يهينك وافي علوم قائمه. الشاعر عبيد الشذي مساك الله بالخير. مساء النور حبيبي. وش تقول اليوم الحاتم بن سعيد الحلفي؟ أولا نبارك الحاتم زواجه كما نبارك لوالده
هذا الحفل المشرف، نقول الحاتم بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم بخير. الله يتم له ويوفقه التوفيق المبارك. الله يهينك. نايف بن فاز الصيدة الحلفي، مساك الله بالخير. مسا النور السرور. وش تقولوا اليوم الحاتم بن سعيد الحلفي؟ الله يقول مبروك طال عمرك الحاتم وابو حاتم، واهنيهم بالجامعه المبارك هذا طال عمرك، وهذا يدل على علوم ابو حاتم الطيبه مع الرياجيل، ويستاهل الحضور الطيب ابو حاتم. الله يهينك. وسلامتك الله يسلمك انت. الشاعر بدر بن فالح الصيدة الحلفي، مساك الله بالخير. يا مرحبا. وش تقول اليوم الحاتم بن سعيد الحلفي؟ نقول بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. الله يهينك. وهذه ابرك الحزات اللي يشوف مثلك وشروه. الله لا يهينك. العميد مناور بن نور الحلفي، مساك الله بالخير. مسا النور يا مرحبا. وش تقول اليوم الحاتم بن سعيد الحلفي؟ اول شيء نبارك له، الله يبني بيته ويجعله ان شاء الله زواج مبارك، ونبارك لوالده ابو حاتم هذا الاجتماع الطيب، واليوم اجتمعنا وشفنا الجماعه كلهم، نسال الله ان يجمعنا دائما العز والطاعه. شكرا لكم يا لايف الحلف الرسمي على جهودكم ونقلكم مناسبات بني عمكم، والله يعطيكم العافيه. الله لا يهينك. مشعل بن عادي انجيز الحلفي، مساك الله بالخير. هلا يا ابوي، هلا يا مرحبا. وش تقول اليوم الحاتم بن سعيد الحلفي؟ نقول الله يبارك لهم ويوفقهم جميعا وييسر امره ان شاء الله، وبالتوفيق ان شاء الله. اللهم امين. اللهم امين. محمد بن ناور السلاهبي الحلفي، مساك الله بالخير. الله يمسيك بالنور والسرور. وش تقول اليوم لسعيد الحلفي بمناسبة زواج ابنه؟ الله يوفقنا وياهم ويبارك لنا ولهم ونهنيهم الحقيقة بالحضور الطيب والمقام الطيب والحضور اللي يستاهلونه. الله يوفقهم، ربع واخوان وبني عم ولهم حقوق، والمناسبات هذه الحمد لله تجمع الطيبين وتجمع الناس اللي فيهم خير، يسلمون على بعضهم ويشوفون بعضهم، والحمد لله. الله يبارك فيك. الله لا يهينك. معضد بن نايف الحلفي، مساك الله بالخير. يا هلا مرحبا اخوي نايف. وش تقول اليوم الحاتم بن سعيد الحلفي؟ والله نبارك الحاتم والوالده واخوانه وابناء عمومته، ونقول الف مبروك وبالرفهاء والبنين ان شاء الله، ونشكرهم على حسن الاستقبال وكرم الضيافه، وشكرا لك ولوالدك يا نايف. الله لا يهينك. الله يحفظكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معنا اخو العروس محمد بن عبد الله بن محمد الصيدة الحلفي، مساك الله بالخير ابو سلمان. الله يمسيك بالنور. وش تقول للعريس في هذه الليله المباركه؟ والله اول شيء نرحب فيكم يا ابو تركي، الله يعطيك العافيه ويجزاك خير، علومك كلها غانمه مع القبيله البعيد والقريب، والعرسان نقول لهم الله يبارك لهم ويجمع بينهم الخير، ونبارك الخوالي وابو حاتم والجماعه كل ابوهم على الحضور هذا، والله يوفقكم توفيق مبارك. اللهم امين. وانت يا ابو تركي الله يعطيك العافيه انت واللي جامعك، الله يبارك فيك. ابرك الحزه اللي تجونا في محافلنا، الله يحييكم. الله يبارك الله فيك. يحييكم يا رب. الله لا يهينك. الله يحييكم. الله يحييكم. سعادة اللواء ردن بن عايش الصيدة الحلفي، مساك الله بالخير. الله يمسيك بالخير يا ابو تركي يعافيك. وش تقول للعريس ووالد العريس بهذه الليله المباركه؟ والله احب ابارك لابو حاتم زواج الابن حاتم، والله يكتب لها التوفيق ان شاء الله. اللهم امين. وابو حاتم يستاهل كل خير، قيمته عند ربعه غاليه، والحضور الطيب هذا ما هو الا تكريم له، والله يكتب لهم التوفيق ان شاء الله. يستاهل. الله يطول عمرك والعافيه ان شاء الله لابنائك. شاكر لك ابو تركي. طول عمرك يحييك. سلطان بن قبل الحريص، مساك الله بالخير. مساك الله بالنور. ايش تقول للعريس ووالد العريس بهذه الليله المباركه؟ اولا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، نقول لهم اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير، عسى الله يهنيهم ان شاء الله في حياتهم ويوفقهم. اللهم امين. ونبارك الوالد العريس ونقول ان شاء الله اعانكم الله ووفقكم الله على ما قمتوا به. الله يطول عمرك. عمرك ما يقصر، ونشكركم انتم يا لايف ذو حلف، ونقول عنكم الله بعد على جهودكم الغير مستغربه منكم. الله يبارك فيك، حضورك مشرفنا يا بني عمي. الله يطول عمرك. الله يطول عمرك ويحييك. عمرك ما يقصر. لا انت. تصير اسعد الله جميع اوقاتكم بكل خير يا وجيه الخير في حفل مطير، حياكم الله. نستاذنكم اهل المقام نبدا برنامجنا بجزر القصيد والترحيب والاعتزاز والافتخار في حفل ابو حاتم، الله يبارك له ويسعده. الاعلاميين
ابو تركي جاهز؟ جاهزين. بيت الجادريه، الصوت واضح يا الربع. الله يوفقك يا حاتم. نرحب بجميع الضيوف من جميع القبائل في هذا المساء الطيب المبارك. نتمنى ان نقدم برنامج يليق بهالمناسبه الكريمه. والله يحيي الجميع. انتم على موعد مع شعر النظم، وايضا نخبه من شعراء المحاوره. ليله فرح، ليله انس، ليله سرور. يا مرحبا بالمشايخ والوجهاء والاعيان. اسم سعيد وربعه، حياكم الله. نبدأ الحين. لا إله إلا الله الرحمن على العرش استوى، هو أهل المغفرة والتقوى. ونصلي ونسلم على خير من سار على الثرى، ما ضل وما غوى، إن هو إلا وحي يوحى. صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا، ومن سار على نهجه واقتفى. الله يحيي رجال الوفا، الله يحيي من لفا في هذا المساء الطيب المبارك. اليوم الجمعة 13 من شهر الله المحرم لعام 46 بعد 400 والألف، في حفل سعيد ابن معيض الحلفي بمناسبة زفاف ابن حاتم. بارك الله لك يا حاتم، أحييكم بأجمل وأكمل وأفضل تحية، تحية الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام يا روسكم من روسكم ماتلين، من الشجاعة والسطر والدهامات ضام. أنتم هل الوجه الأبيض والمقام الثمين، وأنتم حزام الدريك اللي ما يلقى حزام. نرحب بكم في هذا المساء الطيب المبارك باسم أبو حاتم وإخوانه وربعه، وباسم الحلف. حياكم الله يا الضيوف الكرام، أبناء الكرام، شرفتم هذا المقام. زاد الكمال كمال والجمال جمال. باسم سعيد نحييكم تحية حفت بمجد وسؤدد. العرب تفرح بالضيف، تعتز بالضيف، تفتخر بالضيف. واليوم فرحة أبو حاتم بزفاف حاتم يضاهيها حضوركم، تشريفكم في هذا المساء الطيب المبارك. بيض الله وجهكم بياض القمر ليلة البدر. من هنا إلى يوم الحشر رجال تكبدوا عناء السفر، أقرباء تربطهم العلاقة المحبة والتقدير، صلة رحم، وضيوف أعزاء من جميع القبائل. لسان الحال اليوم يا مرحبا، بل يلفون مسايير أقراب ولا من جميع القبائل. نعطي على شوف النشامة تباشير ونفرح بهم ونشوش، والراس طاير، ونزف التهاني والتبريكات الحاتم. الله يبارك لك باسم والدك وعمانك وربعك وإخوانك. بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. توقد من شجرة مباركة، لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولولا. الحيبية تمتزج بعبق الماضي وأصالة الحاضر. أبو حاتم رجل المكارم، جمع مكارم الأخلاق. نرحب بالضيوف الكرام، والكلمة الآن مع معيض، مع الله يطولنا في عمره ويبقيه ويحييه ويسلمه أبو حاتم، مرحبا بالضيوف الكرام سعيد بن معيض الحلفي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. كما قال الشاعر: ما يجعل الأحرار مثل المماليك إلا معارف الرجال ببعضها، فأنتم ملكتوني ذا الليلة بحضوركم، والله يقدرني أرد الجزء من الجميلة لكم، ويا مرحبا ومسهلا فيكم. أشكركم على تلبية الدعوة والحضور، وبيض الله وجيهكم، وجعل الله أيامكم مشاركتنا فرحتنا. الله يحييكم
ويجعل أيامنا وأيامكم كلها أفراح، ويديم علينا الأمن والأمان في ظل خاتم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز ولي عهده الأمين محمد بن سلمان حفظه الله. اللهم آمين. ونعتذر منكم إذا حصل منا قصور أو بعض الأمور، والكمال لله. ومرحبا ومسهلا بالجميع وحياكم الله. شاعر بدر بن محمد الحلفي. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا مرحبا في حلال الحلف ربعي محتمين الجاب. يا مرحبا في حلال الحلف ربعي محتمين الجاب. كفو كفو. يقولها سعيد بن معيض بن ناشر ونادابها. كفو. ويا مرحبا واثني الترحيب مردوف برد السلام. أقولها بالنيابة عن خوالي وتمنى بها. كفو كفو انتم خوال. جزاكم الله بالخير. جزاك الله بالنور. مبروك يا خال، مبروك يا حاتم، والله يوفقك ان شاء الله. ما اقول لك الا اصدق قول في الحياه، قول المصطفى عليه افضل الصلاه واتم التسليم. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. بدينا بذكر الله وبالله توكلنا، ولا فيها عز من اسم ربي ونبديه. بدينا بذكر الله وبالله توكلنا، ولا فيها عز من اسم ربي ونبديه. كربنا محازمنا وهذه مثايلنا ولا يهجوسي من بعد طالة الغيبة. على منبر الشعار نبدأ تعاملنا، بقافل حكمنا وزن بحره وتركيبه. يا كم واقف من دون حده تكافلنا، يا جزل الشعر ولا بلاشي نغنيبه. غرفنا من الوافي الجزيل يجملنا وانا شاعر الله يتغشى مكاتيبه. على البحر ثبتنا المراسي وهيمنا، سوات الجبل يعنك لا من عواذيبه. هذا ورثنا اللي وارثينه ولا زلنا، ويشهد ان الميدان والهزل ما ليبه. أبطرح سبوق الطير واعلن تمكنا، ولا خير في شاعر يجنب مطالبه. غزير البحور استرسلت يا قبايلنا، هذا الماقف اللي كل نشمي يحييبه. زمان المغازي عجل رد بنادر في مطير كل يماريبه. تحيزم يا ابو حاتم بعد ما البحر غنى لفاك بجزيره يوم كل وترتيبه. على عهدنا الاول وثابت تعاملنا، يوم ان السبع ما ينثني عن مراقيبه. باسم خالي ارحب بمردود مزنا، هلا مرحبا مليار مليون ترحيبه. يا ابو حاتم احمياك والله تشحنا وما قفنا وحنا معازيبه. كفو. استاهل العيناك يا خالي نجدد تواصلنا، انا لك حزام ما تحلحل مقاضيبه. كفو. يا حاتم نفاك الجزل والنادره منا، ولا وعجب عينك وحاسدك وشيبه. بناخي وناقف لك وقوف السعد حنا، وقوف على الاشهاد والكل يدريبه. ما نثنيها قوينا لو الضيق ما كلنا، لنا ورث في المنسب يا حي مناديبه. ورثنا الحميه والعزم من على اولنا، استاذ المعرب كل مذكرها ماريبه. وبصر الكرام واختامها منا، هلا مرحبا مليار مليون ترحيبه. كفو. صح لسانك. هلا مرحبا مليون مليار ترحيبه. وقدر النشامه في سطور النشامه ابلغ من
السلام عليكم، مساكم الله بالخير. بارك لحاتم، ندعو له بدعاء الرسول، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير. نبارك لابو حاتم، هذا الحفله الكرنفال الكبير. باحتفال اللي مقامه يشوق من لفاه، كان فيه من الحكومات تستقبل وفود، مرحبا ثم مرحبا عدنا ونهالماه، باسم ابو حاتم سعيد الاف بلا حدود، قالها ونقولها بكل ضيف من غلاه، ارحبوا والفال فنجان هيله وطيب عود، كل ما يحرق على الجمره، كل ما يحرق على الجمر يظهر مستواه، قدر شمطان اللحى الطيبه، قدر شمطان اللحى الطيب والطيبه. ام حمود شوفكم تشريف لنا ودين في الحياه، ولا يلبي داعي الرجله غير اللي يجود جاد في وقته، لو ان الوقت ما يلحق مداه، يا عساكم دايم الوقت من زودنا الزود، كان هذا الليل عيدنا تقررها القضاء، بعد بثه مرصد سديره شافوها الشهود، في حضوره مشهد العيد قدام الصلاه، يا عسى الافراح دائمه باذن ربي تعود، كل رجال حضر من كرمها ومن وفاه، جابكم سلم الوفا يا عريبين الجدود، عند من يمناه تخلي مراحين الرعاه دون وجهه، عند من يمناه تخلي مراحين الرعاه دون وجهه، ما حسب بين نقص وبين زود، بين ضيفان نتكرم وربعه قصراه، ما تغارب جار بيته من كثر الحشود، ابو حاتم كل ما قلنا، ابو حاتم كل ما جاد قلنا من وراه، جاذبه عود على الطيبه وقفاته تكود، لا ذكرنا اللي لهم فعلا ينوس وجاه، ما نقول الا عساهم الجنات الخلود، مثل لا ذكرنا اللي لهم فعلا ينوس وجاه، ما نقول الا عساهم الجنات الخلود، ومن خلفهم جعل ربي يطول في بقاه، مثل كساب المدايح عمى عين الحسود، ابو حاتم كاسب الطيب ما يلحق مداه، لا غريب الطيب لجا من روس الفهود، يا ابو حاتم جعل حاتم وموفق في الحياه، يا عسى مبروك اعداد ما تنبت ورود، يا عسى بيته على العزه بنين ورفاه، درع جنبك جعلكم دوم من زود لزود. السلام عليكم. كفو. الصيد اللي سوى سبحانه وتعالى ان يغفر له ويرحمه ويسكن فسيح جناته. كفو. بالشاعر رايد بن فازع الصيده. كفو كفو. مرحبا يا رايد، مرحبا يا الربع اللي في المورقط، وحياكم الله، حياكم الله باسم ابو حاتم وربعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبا بكم باسم من حياكم، ومبروك يا حاتم وجعله بيت الصيب والنصيب. اقول يا ليله قصيد مسري الشاعر الحساس، عن اجواء الصخب ومسامر الليل واللمه، سريتك بعد ما دقت افكاري الاجراس، ولاني غشيم الا سرى ضيع اليمه، ادور على اللي ما بعد داجها العساس، ولا جابها اللي يعصب الراس بالعمه، نوادر بيوت دونها يتعب الهوجاس، اللي جابها الرجال جمل بني عمه، نوادر بيوت دونها يتعب الهوجاس، اللي جابها الرجال جمل بني عمه، ونيابه عن اللي يكسب الطيب والنماس، هلا مرحبا مليار في ذمتي ذمه، هلا مرحبا ترحيب تمالها مقياس، تقدم باسم من يجري الطيب في دمه، سعد عين بن عمه قوي الباس، اللي جار المهموم عادي جرى همه، سعد عين بن عمه قوي الباس، اللي جار المهموم عالي جرى همه، حماوي وبن عمي يجمل وطيب ساس، وعريب النسب من يم خاله ومن عمه، ولد عود نتجمل فعوله وطيب راس، رعى الطيب والطالات والعزه والهمه، وذوي عون اهل صيتني يجمل ما بين الناس، هل المجد والتاريخ والعز والقمه، وسلامتكم. صح لسانك. ربي جبلها، يا مرحبا بالطيبين المشاكيل اللي على الطاولات ربي جبلها، قدامكم من يوفي الكيل بالكيل، سعيد اللي كل عليا وصلها،
يمناه لكرام الفعايل مداهيل، والراس عسرات الهقاوي دهلها. رجال يسواله كتيبة رياجيل، ما هو من اللي هايط وما صملها. نجم بدا نوره على الجدي وسهيل، ونفسه تسامت ما توقف أملها. ما زاد بالامداح والنعمة تبجيل، النعم والامداح ذكره عدلها. ما زاد بالامداح والنعم تبجيل، النعم والامداح ذكره عدلها. يشرد افكاري عن الحيف والميل، دام الهواجس والسنافي بطلها. ماني بعنت غير لمطنخ الجيل، اسماءهم وافعالهم من جهلها. ماني بعنت غير لمطنخ الجيل، اسماءهم وافعالهم من جهلها. والطيب اللي يقدر الحمل ويشيل، واللي لياجات اللوازم فحلها. في صفحة الأمجاد سجلت تسجيل، ما هي سوالف حسب من هو نقلها. واليا جذبت الشعر جذب المعامي، اقنا دروس للجزيلات والها. شاعر ومثل لابتي خير تمثيل، وافخر وفاخر في تواريخ أهلها. شاعر ومثل لابتي خير تمثيل، وافخر وفاخر في تواريخ أهلها. مطران لا جات الفعايل غراميل، مطران بالشلفة. مطران لا جات الفعايل غراميل، مطران في القمة ولا نعتزلها. مطران بالشلفة على ضمر الخيل، المعجزات أفعالنا من فعلها. مطران شيبنا وجيه البهاديل، ما همنا وجه الليال وعيالها. مطران للصعبات حنا الحلاحيل، مطران تعرفنا الجزيرة وهلها. مطران في يوم الحرايب أبابيل، مطران والردات حنا جملها. مطران للشدات حنا قناديل، مطران 7 عام ولا دبلها. مليار ونعم. إلا جناحينا على شمس النهار، وجال الهوى من غرب ذعذاع ما قبله وابعده. ياخذني الهوجاس لقوى مرحله وابعد مدار، ودرب يخلي فوق كبدي من مساريه الهدى. اعيش مع الموهبه في ظل فن الابتكار، يا لي صدري من لهيب النار كانه يوقده. بنات فكري كانها وضح من خياره، الابكار اللي يحول نفسها على نضده. بنات فكري كانها وضح من خيار الابكار اللي يحول نفسها على نضده. اما وسمت دويمعي فوق الخدود من اليسار، ابن معيض معرب الجدين ماني بولده. اما وسمت دويمعي فوق الخدود من اليسار، ابن معيض معرب الجدين ماني بولده. يعيش رجل كلمته وحده، ووقفاته قرار يوم المهمات الكبيره ما دخل عنه جهده. يزمي على وضح النقا ويهد هدات الحرار، وصيده من حلوق الثياب السحم جابه من يده. خلك من اللي لا ساهمت في لزومك ماش خير، وجه ما عمره فات غيره لو مره واحده. وانا رياجات العزاوي والمواقيف الكبار، يزهمني اللي ما اعرفه واقول يبشر بسعده. وشعاد لا جوني بني عمي طويلين العمار، والله يا لزوم في عيال عمية لجده. اطرخ يا حاتم وابتجح، واللي تبيه يصير صار، يا المحزم اللي نحتسم به الامور المجده. اطرخ يا حاتم وابتجح، واللي تبيه يصير صار، يا المحزم اللي نحتسم به الامور المجده. مقامك مشرف وضيفانك لهم قدر ووقار، والله يحييهم عد ما تندر المزل رعده. على الشحم والعود الازرق والدلال ام البهار، ومضيف مشيد لاجل ضيف تعنى واعمده باسمك واسم عمي سعيد. والمراجل باختصار يبغى لها رجال مثل جعلنا ما نفقده. تستاهل باسمك واسم عمي سعيد، والمراجل باختصار يبغى لها رجال مثل جعلنا ما نفقده. راس على عز ومعزه ما ملاه الا الشنار، وركن عليها العلم في وقت الله نسنده ما هي غريبه. يوم صيته صار كل الديار، وابوه قبله درمخ الى مراحل بجده.
كفو جدي معيض اللي فعوله كلها نار وشراب، اسم فعوله فالتواريخ الكبار مخلده، وحنا بني عون الاكابر يومها فوق المهار، هذا دخيل نحتميه وذاك خصم النضهده. كفو والعودة يم البغر حنا قبيلة الامطار، وتاريخنا لا جات للتاريخ نار موقده، وكل القبايل والنعم فيهم مطانيق وحرار، ولا عاش رجل فعل اكفان الشوارب يجحده. سلامتك. نواف بن فازع الصيدي. كفو الله يمسيكم بالخير ويحييكم جميع باسم ابو حاتم. الف مبروك يا حاتم، الله يوفقك ان شاء الله. يا هاجس الشعر دق الصدر واعلن دخول، ويصير خلفك بحر ويصير قدمك جبل، حتى اجزال البيوت اللي تصول وتجول تشبه جنود سمعت للحرب دق الطبل، تنساق لي طوع وشتادي بظهر الذلول، واصوغ منها الفريد وكل بيت جازنا بمدح الكفو، واغني وراسي يطول سعيد معيض بالناشر ونعم الرجل. كفو كفو أبمدح الكفو واغني وراسي يطول سعيد معيض بالناشر ونعم الرجل، لك بين ربعك يا ابو حاتم مكان وقبول، مقبول واهل الردى واهل التقصير واهل البخل في قمه المجد متربع محولك نزول، في قمه المجد متربع محولك نزول، وصلتها من طريق صعب ما هو سهل، عن كلمه الحق لا تايه ولاني خجول، عن كلمه الحق لا تايه ولاني خجول، ولاني مجامل ولا كاذب وعلمي وصل، ولاني مجامل ولا كاذب وعلمي وصل. يا حاتم اقول لك مثل ما قال الرسول، يا حاتم اقول لك مثل ما قال الرسول، واقول مبروك بعد النصف الاخر كمل. انت الشبل من اسد حقيقة ما تزول، الله يحفظك جعل ايام عمرك عسل، اجدادك زحول اجدادك زحول وانسابك يا حاتم زحول، وعطارد من المجرة جنب كوكب زحل. سلامتكم. صح لسانك. شاعر بدر عزمه يلبس الرجال بشوت الملكيه، وهديه عباره عن مبلغ يقول هذا قيمه العود 3000 ريال تستاهلون. عبيد بن حمود الحلفي ايضا له هديه بهذه المناسبه. يمنى بلا يسرى تراها ضعيفه، رجل بلا ربع على الغبن صبار. اجتماع جميل ومبارك من رجال شرفوا هذا المساء الطيب المبارك. عبيد بن حمود الحلفي ايضا له هديه بهذه المناسبه، البشت الملكي يستاهل، قيمه العود 3000 ريال تستاهلون. ايضا هديه للشاعر رائد بن فازع، الله يطيب فالك واعمالك يا ابو حاتم. يقول المبلغ قيمه العود قيمه الطيب. طيب بيض الله وجهكم. يقولها بن جدنا للرفيق نخلي النفس خضاعه ما نوريها الجفا، واتم الطاعي وانت جمعنا على العز والطاعه وانت فرقنا، افجوج الله وساعد الله المحبه والتقدير. حاتم ايضا هديه للشاعر محمد بن سعد بشت ملكي يستاهل، وهديه ماليه عباره عن قيمه العود 3000 ريال. حياك الله. الشعر ديوان العرب، قالت العرب الماديات تذهب حطام دنيا، ولكن الشعر يبقى جيلا بعد جيل. فالله بيض وجه الشعراء تشريفهم بحفل ابن عمهم واعتزازهم وافتخارهم. الشاعر نواف بن فازع الصيدة ايضا له هديه.
بيض الله وجهك يا ابو حاتم في هذا المساء الطيب المبارك وحضور رجال الحلف والضيوف الاعزاء في لمسه وفاء. يستحق ابو تركي الشكر والعرفان والتقدير وعنا يشكر الناس لا يشكر الله. الناس وللناس ما دام الوفاء بهم والعسر واليسر ساعات واوقات. اجتماع جميل ومبارك من رجال شرف هذا المساء الطيب المبارك. حيا الله الضيوف الكرام يا مرحبا جميعا في هذا المساء الطيب المبارك في قصر الامبراطوره اكتسب ابهج وارقى الحلل. وينشأ ناشئ الفتيان فينا على ما كان عوده أبوه. يقدم سعيد بن معيض الحلفي هدية عبارة عن مبلغ مالي للشاعر الشاب فازع من فهد الصيدة يستاهل الشكر والتقدير. وكذلك للشاعر مشعل بن عوض هدية عبارة عن مبلغ مالي يصلهم إن شاء الله في حزام. الله يبيض وجهك ويبارك لك يطول في عمرك ويبارك الحاتم ويسعده. ونشكر جميع المشايخ والوجهاء والأعيان والأقرباء والاصدقاء على الحضور في هذا المساء الجميل. الله يحفظكم ويرد المسافرين سالمين غانمين في ليلة ابتسمت بحضوركم وتشريفكم. الآن أبريت إنشادي من كلمات الشاعر المعروف نواف بن فازع وأداء المنشد حمود الشاطري. والله يطيب أعمالكم ولياليكم بالمسرات ويبارك لك يا حاتم تكرارا ومرارا. في الختام تقبلوا تحيات خالد الشوف والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.
انتم الشباب روحوا الصلاه ثاني الصلاه. الله يطول عمرك. متى تتصلني يا مدرس؟ ابشر. الله يطول عماركم. لا هند.